الاولانيه البروبوزيسيون الاولى بقات لينا الثانيه غنديروها دابا هي داك الانكلوزيون الاولى ديال ليكزارسيس 8 داكوغ دونك خصنا نديمونطريو ان هادي انكلودون هادي كيف العاده باش نديمونطريو ان شي حاجه انكلودون شي حاجه كناخذ واحد ليليمون ابارتمون هاد لونسومبل وفي الاخر خصو يخرج لينا يسكري سو لا فورم ديال دي زيليمون ابارتمون هاد لونسومبل داكوغ دونك x appartenant à f plus g inter h هادشي اللي هنا donc il existe un a appartenant à f ou b appartenant à g inter h tel que x égale à a plus b عفاكم غير باش نعلموا ملي كتكون بلس ملي كتكون كاينه هنا بلس c'est-à-dire هاد x سيكري سو لا فورم ديال دي زيليمون ديال هذا زائد لي زيليمون ديال هذا ولكن ملي كتكون كاينه غير انترسيكسيون مثلا بغينا نشرحوا ان b appartenant à g inter h c'est-à-dire la b appartenant à g et b appartenant à h d'accord ملي كتكون بلس c'est-à-dire les éléments من هنا ومن هنا c'est pour cela قلنا il existe un a appartenant à f ou b appartenant à g inter h ok tel que x égale à a plus b واخا a appartenant à f et b خدينا في الاول هما كتبناهم بجوج a appartenant à f et b appartenant à g و a appartenant à f et b appartenant à h علاش b appartenant à g inter h داكشي اللي قلت لكم donc x égale à a plus b اللي appartenant à g plus h et x appartenant à ثاني سمحوا لي droite de l'espace d'accord donc لقينا ان x appartenant à x égale à a plus b avec a appartenant à f و b appartenant à g ناخذو في الاول مثلا داكوغ حقاش b appartenant à g et appartenant à h ok donc نقدروا ناخذو في الاول b appartenant à g et من بعد نتريتيو لو كا ديال b appartenant à h or قلت لك لقينا ان x égale à a plus b avec a appartenant à f ou b appartenant à g donc x appartient à g plus h واخا ومن بعد x égale à a plus b avec a appartenant à f ou b appartenant à h donc عاوتاني x لقينا mais plutôt x égale à a plus b avec a appartenant à f ou b appartenant à g donc لقينا عاوتاني x appartenant à f plus g so x appartenant à f plus g et x appartenant à g plus h donc x appartenant à l'intersection ديالهم واخا donc ce qui confirme que x appartenant à f plus g inter f plus h صافي هادي سي نورمال يعني فحال هادي فحال الاخرى وساهلين بجوج واش ما واضحاش الا كانت ما واضحاش شي حاجه قولوها لي نشرحها يعني دابا في لي كومونتير ماشي مشكل واضحه المهم بالنسبه لهاد ليكزارسيس 8 سي المهم سي ديجا ايفيدون ساهل ليكزارسيس 9 اللي انا كنت لقيت فيه بروبليم في هذا غادي نرجعو نعم واحد ديك السؤال الثالث الاكزرسيس اللي كنا فيه كنا في اكزرسيس تسمع ياك كنا هذيك اللي كضل لك السؤال الثالث مورا ديك اللي عطينا وي هاني معك عطينا وحده ديال اف بلس داك الثانيه هي اللي ديمونطريناها في ليكزرسيس on n'a pas l'égalité. Qu'est-ce on n'a pas l'égalité, on va prendre trois droites de l'espace. On va prendre انا صراحه مهم بالنسبه للقضيه ديال لي droites de l'espace ما نعرفش نشرح بهم ولكن جاو يبينوا الانكلوزيون من الجهه الثانيه حقاش السؤال الاول في ليكزارسيس 7 شنو فيه f inter g plus f inter h inclus dans f inter g plus h واخا ولكن زعما دابا هاد الانكلوزيون الاولى لقيناها ولكن الانكلوزيون الثانيه يعني الا خدينا دي زيليمون من f inter g plus h شنو كتعني ان x appartenant à f
انت معايا لا خدينا ان اكس ابارتونون ا اف انتر اونتر بارونتيز جي بلس اش دونك غتكون اف ابارتونون ا انا نجبد لكم سمحوا لي جبت لكم لا فيش تاعي يكون احسن بصح كتبان لكم لا فيش تاعي كسبان دونك هل ولا شنو كانوا قالوا لنا شنو قالوا لنا ديمونطرينا هذه في لو سونس اللي غادي خدينا دي زيليمون من اف انتر جي بلس اف انتر اش c'est-à-dire بما انها البلس il existe un a appartenant à هنا appartenant à f inter g et il existe un b appartenant à f inter h واخا tel que x égale a plus b et وكنشرحوا في a بوحدها a appartenant à f inter g c'est-à-dire a appartenant à f et a appartenant à b هنا HG plutôt وهنا B appartenant à F inter H donc B appartenant à F و B appartenant à H واخا داك الساعات كناخدو داكشي يعني الحالات اللي بغينا فيهم وصافي كما ما خدمنا مع هادي عادي ولكن ملي جينا بغينا نبينو لوطخ سونس بغينا نبينو من F inter G plus H ونمشيو لهاد الجهه هادي ما خرجتناش حقاش f x appartenant à f inter g plus h c'est-à-dire x appartenant à f et x appartenant à g plus h واخا x appartenant à g plutôt x appartenant à g plus h donc il existe un a appartenant à g ou il existe un b appartenant à h tel que x égale à a plus b ما غاديش تخرجنا حتى شي حاجه لا والله ما فهمتك ما فهمتش الصراحه اصلا كونيكسيون عندي شويه تقدر تعاودي نعم تقدر تعاودي اللي قلت والله ما فهمتك داكور قلت لك هاد الانكلوزيون هادي باينه هاد الانكلوزيون هادي هذيك اللي ديمونطريناها ولا تبعتي لنا الانكلوزيون الثانيه كيف دايره بحال ايوا ملي كدي تبين هذه خصك تاخذ دي زيليمون ابارتونون هاد لونسومبل الثاني هذا اف انتر جي بلس اش واخا انا ماشي معاك مزيان دونك اكس ابارتونون ا اف انتر جي بلس اش شنو كيعطينا حقاش هنا كاينه لانترسيكسيون عند لي بارونتيز اف appartient à G plus H d'accord و x appartenant à G plus H اش كيعطينا il existe واحد A ou B tel que X كتساوي لي A plus B avec A كتساوي G و B كتساوي H d'accord انا نخد لك هادو كاملين غادي نكتبهم عندي donc x appartenant à F et x appartenant à G plus H عندنا il existe un A ou B appartenant à G fois H tel que X égale à A plus B واخا شنو غادي يعطيك هادشي دابا بما ان X appartenant à F et X égale à A plus B شنو زعما ما غاديش يعطيك ان ما غاديش تبقاي في نفس البلاصه ما يمكن دابا باش ندوزو لهنا باش نمشيو لهنا سوبوزون اننا باغيين نمشيو غير لهنا خصنا نلقاو ان اكس بوحدها اكس ايغال ا باش تقول ان اكس ابارتونون ا اف انتر جي خصك في الاول اكس ابارتونون ا اف عندنا ياك اي خص اكس ايغال ا اكس ايغال ا ما يمكنش حقاش الا كانت بي ايغال زيرو واخا خصني ان اكس ايغال ا لكن دابا حنا عندنا اكس ايغال ا بلس بي على حساب هاد اكس ابارتونون ا جي بلس اش نسبة معايا دابا قلت لي علاش ما بقيتي معاك كيفاش